ازيكم عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ وحشتوني. نبدأ الفيديو بتاعنا ونصلي على رسولنا الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة هنعمل مع بعض أهريسة الذرة أو البسيسة المصرية. عندنا احنا برتقانتين هنبشرهم. انا عايزة البشر الخفيف اللي هو القشرة الخفيفة من بره اللي هي البرتقاني بس. وهاخد البرتقانتين بكوبايتين مية احطهم في الخلاط واضربهم. علشان انا عايزة العصير بتاع البرتقان. بس هنشيل الجلدة البيضة ديت علشان ما تمررش معانا العصير بتاع البرتقان. اهم شيء بشر البرتقان يبقى اللون البرتقاني الخفيف اللي من بره. اهم شيء وانتي بتبشري البرتقانه ما تغوطيش وتاخدي القشره البيضاء، انا عايزه القشره الخفيفه اللي بره. هنضرب بقى البرتقانتين بكوبايتين ميه، وهناخد العصير نصفيه كويس جدا عشان نطلع الشوائب ديت، انا مش عايزاها، انا عايزه العصير صافي. وبعد كده هنشوف المقادير بتاعتنا. آه، معانا 3/4 كوباية زيت على سمنة، بيضتين، كوباية ونص سكر وبشر برتقان، ومعايا كوبايتين عصير البرتقان، واتنين فانيليا وباكو بيكنج باودر. هنحط الزيت بتاعنا وهحط كوباية ونص سكر عليه. وبعدين هضرب السكر والزيت مع بعض الأول زي ما انتوا شايفين كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هحط البيضتين بالتدريج، هحط بيضة وبعدين وراها بيضة تانية. وبعدين هحط الفانيليا بتاعتي، أنا عندي كيسين فانيليا زي ما انتوا شايفين كده بالطريقة دي. هحط بقى كيسين الفانيليا بتوعنا وهضربهم مع بعض لغاية لما يختلطوا ببعض شوية. وبعد ما يتضربوا شوية مع بعض ويندمجوا مع بعض هحط عصير البرتقان وهرجع اضربهم تاني في الخلاط مع بعض علشان يختلطوا ويندمجوا مع بعض زي ما انتوا شايفين. وهكمل ضرب تاني بالخلاط بالطريقة دي. وهروح بقى علشان اشوف المواد الجافة هنحطها كلها مع بعض في طبق بلاستيك. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. هحط 3 كوبايات دقيق ذرة. طبعا في اكياس كده مغلفة وفي سايب. لو جبتي السايب لازم تنخليه علشان بيبقى ساعات في حاجات تخينة وكده لازم يتنخل. لو اكياس زي ما انتوا شايفين كده حطي على طول. هنحط 3 كوبايات دقيق ذرة وكوباية دقيق او طحين ابيض، وهنحط قشر برتقان عليه وكيس البيكنج باودر. وهقلب المحتويات كلها مع بعض، دي المحتويات الجافة بتاعتنا. هقلبها كلها مع بعض وبعد كده هنزل بالخليط بتاعنا اللي احنا عملناه في الخلاط عليه زي ما انتوا شايفين كده. هنزل بقى بالخليط وهبتدي ان انا اضربه لغاية هحط العصير الخليط بتاعنا واحدة واحدة علشان بس انا عايزة قوام الكيك بتاعي يبقى لا هو تخين ولا هو خفيف زي ما انتوا شايفين كده. وهبتدي ان انا اخلطهم مع بعض لغاية لما الدقيق يندمج ويختلط بالخليط بتاع السوائل بتاعنا. وبعد كده هجيب صينية وهغلفها بزيت. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صينية الهريسة الذرة ديت حاجة خفيفة وسهلة وطعمها روعة. وساعات يعني الأولاد بيحبوا حاجات اللي هي الكيك والحاجات دي، واحنا أيام امتحانات طبعا عايزين حلويات وعايزين حاجات زي دي أولادنا يفطروا بيها الصبح وهم نازلين. هغلف الصينية زي ما انتوا شايفين بالزيت وهحط شوية دقيق علشان أغلفها. وبعد كده هنزل بالخليط بتاع الكيك زي ما انتوا شايفين او هريسة الذرة. هخبطها خبطتين
علشان بس نخرج الهواء اللي فيها زي ما انتوا شايفين. ايوه. وبعد كده طبعا البوتاجاز هيبقى شغال على 180 درجة. هحطها وزي ما انتوا شايفين استوت. بص بقت عالية وحلوة. طيب اعرف ازاي ان هي نجحت؟ هحط فيها سكينة او هحط فيها خلة وهطلعها. طبعا انتوا عارفين طبعا طريقة السوا بتاعت الكيك او هريسة الذرة. هبتدي ان انا دلوقتي اقطعها، بس تسيبيها تبرد شوية عشان ما تفرولش منك. طعمها روعة وطريقة سهلة وبسيطة زي ما انتوا شايفين. بصوا جميلة ازاي، وطعمها روعة وريحتها جميلة. ما فيهاش لبن، فيها برتقان، مغذية لأولادنا. وحاجة حلوة للفطار وللعشاء. يا رب الفيديو يكون عجبكم ويكون الطريقة سهلة وبسيطة وتقدروا كلكم تنفذوها. ما تنسوش تدعموا القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. وطبعا هي بتتقدم مع كوباية الشاي بلبن السخنة الحلوة دي، وبالهنا والشفا.